اهاجر ما هاجر، والله حيرة يا ربي. قال الإمام علي عليه السلام: خير الأوطان ما حملك، يعني سافر روح البلد قدرك. قال الإمام علي عليه السلام: إذا رأيتم الرايات السود فالزموا الأرض، يعني إذا شفتوا داعش ابقوا لا تطلعون. عمي روح شوف حياتك، شوف الحاتات لهناك، شو عندك باقي؟ ولك بالعراق الشباب صاروا عملة نادرة، إذا بقيت راح تتزوج 4 وتعيش سلطان زمانك. ولك يا 4 يا زواج، هن شلون هن العراقيات وكل وحدة تريد مهر يكسر الظهر. أحسن من بنات برا كلهن وسخات ودمهن ثقيل. بابا العراق دمار، إذا بقيت راح تنعدس، اطفر أحسن لك. بالخارج يسوقون عليك بالشغل، هاي إذا وصلت ومغرقت بالزورق. باوع ترى بس القشمر والغبي يبقى هنا ويضيع هاي الفرصة من إيده. والله بس الخائن والجبان يسافر ويعوف العراق بهاي الظروف. ولكم كافي.